بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين وعليه نتوكل. أعزائي أعضاء جروب وقناة أرانب جد عصام، عزيزي مربي الأرانب المبتدئ، أتمنى لما يوصلك الفيديو ده إن أنت تكون في أتم صحة وفي أسعد حال، اللهم آمين يا رب العالمين. الفيديو النهاردة أنا اخترت له عنوان: اشتري أرانب دلوقتي ولا اشتري في بداية الموسم في شهر 9 زي ما الناس بتقول. طيب بص بقى يا سيدي، خلينا نتفق على حاجة. انا النهاردة راجل شغال اهو، كلامي كله للمربي المبتدئ الصغير اللي على قد حالاته زي كده. هنيجي في بداية الموسم اللي هو بيقولوا عليه في شهر 9 او كده، الحرارة بقى بتبدأ تتحسن فيه، ونبدأ نقول نشتري أرانب، أو في ناس بتصفي الأرانب في الصيف وترجع تشتري أرانب تاني في الشتاء. طيب هو حضرتك تتخيل إن لو واحد عنده أرانب كويسة وبداية موسم زي ما بيقولوا في شهر 9 هيبدأ بيها، تفتكر إن هو هيبيع لك أرنب نضيف أو أرنب كويس؟ هيبيع لك يا أرنب عجوز، يا أرنب اشتغل وطلعان عينه، إلا من رحم ربي. استحالة هيطلع لك أرنب يكون أول شغل له. وبالتالي أنا بفضل عن تجربة شخصية إن حضرتك اللي عايز يبدأ مشروع الأرنب يبدأ الأيام دي، ويبدأ يجيب الأرانب الأيام دي. طب إيه السبب يا عم عصام إن أنت بتقول كده؟ أقول لك الأسباب كتير. أول سبب إن الأرنب لما تاخده في الحر ده، أنت كده اتأكدت عندك إن الأرنب المناعة بتاعته عالية، وإن هو استحمل درجات حرارة عالية، وإن المناعة بتاعته عالية، والأرنب كويس ونضيف. دي نمرة واحد. نمرة اتنين، هياخد على المكان اللي أنت موجود فيه. نمرة 3 ودي أهم نقطة، إن اللي بيبيع لك أرنب اليومين دول ده أنت تشتري منه أرنب بكر. الأرنب البكر يا جماعة ميزته إن أول شغل هيبقى عندك، وهتاخد كل الخير بتاع الأرنب. طيب أنا عايز أبدأ المشروع يا عم عصام، وعايز أبدأ اشتري ارانب دلوقتي، وانا مقتنع بكلام حضرتك ان الارانب عندي اخدها من دلوقتي على شهر 9 هتبقى خدت على المكان عندي واتأقلمت وعرفت ان هي كويسة وخدت خبرة والكلام ده كله. طب ابدأ بارانب ايه؟ بص يا سيدي، شايف المجموعة الارانب دي كلها حضرتك؟ بسم الله، قول بسم الله ما شاء الله. دي عمرها 5 شهور ارانب بكر. كل الارانب دي ارانب بكر، دي كلها للبيع اهي. بص كده الجمال والحلاوه، قول بسم الله ما شاء الله. دي كلها ارانب عمر 5 شهور. ممكن حضرتك تبدأ بأرنب بكر عمره 5 شهور زي الأرانب اللي أنا وريتها لحضرتك دلوقتي. ده موضوع ان انت تبدأ بأرانب بكر زي اللي انا موريها لك دي دلوقتي. طب ممكن نعمل حاجة تانية؟ ممكن يا حبيبي تعمل حاجة تانية. ايه هي؟ احنا النهاردة في نص شهر 6، ممكن تاخد أرانب عمر من عندي او من عند غيري عادي، عمر 2.5 شهور، وتخليها عندك لغاية شهر 9 هيكون عمرها بدأ يبقى 5 شهور زي الأرانب دي. بص الجمال والحلاوة بتاعت الأرانب. فممكن ان انت تبدأ بأرانب 5 شهور، وممكن تبدأ بأرانب 2.5 شهور زي الأرانب اللي انت هتاخدها دي. طب في الفرق بين الحاجتين دول يا جدو عصام؟ هقول لك انا الفرق.
انت لو بدأت بأرانب 5 شهور دلوقتي فانت هتلقحها على ما يجي شهر 9 هتكون ولدت عندك مرتين، يبقى انت كده استفدت. صح ولا غلط؟ طب ولو خدت أرانب عمر 2.5 شهور هيبقى تمنهم الأرنبتين مثلا النتايتين بتمن نتاية واحدة، يبقى أنا استفدت بفرق السعر والأرانب كبرت عندي. دي لها ميزة ودي لها ميزة. المهم ان انا عايزك ما تستناش لغاية شهر 9 وتقول ابدأ تربية ارانب في بداية الموسم. انا زي ما وريتك كده ادي الارانب زي ما انت شايف كده، بسم الله ما شاء الله كلها متلقحة على فكرة. بص كده ادي الارنبة دي مثلا متلقحة كام؟ 30/5 هتولد 30/6. دي 30/5 هتولد 30/6. دي 30/5 هتولد 30/6. بص 30/5. ايه ده يا جدو عصام؟ هو انت كله 30/5 يا ابني؟ ما انا قلت لك خليك ناصح، حاول تلقح اكبر كمية من الارانب في مواعيد قريبة من بعض عشان لما أرنبة تولد 4 وأرنبة تولد 10 تعمل تبني، عشان لو أرنبة ماتت يبقى تاخد ولادها توديهم للأرنبة التانية، عشان لو أرنبة ما رضعتش تودي للي بترضع. ده فايدة إن أنا بلقح الأرانب كلها في تاريخ واحد على الأقل 4-5 نضج. بص جمال الأرانب وحلاوة الأرانب في عز الصيف زي ما انت شايف اهو. الارانب والده وما شاء الله عليها. دي طبعا فطمت ولادها، بس دايما في الفطام بنعمل حسابنا ان احنا بنسيب معاها ارنبين او حاجه عشان ما يحصلهاش التهاب درع، ما نشيلش الارانب مره واحده. يبقى انا كده كلمتك على الشغل الصح. اشتغل في الصيف وما تخافش، بس هعلمك ازاي تشتغل في الصيف في فيديو جاي ان شاء الله. اتمنى لو عجبك الفيديو ان انت تعمل لايك، ان انت تشيره، ان انت تقول لي رأيك بصراحة، واتمنى لكم كل خير وسعادة، والى لقاء قادم في فيديو قادم. لكم حبي ودعواتي بدوام الصحة والستر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.